السلام عليكم، مرحبا بكم في واحد الفكرة للعشاء. الا البنات حرتي اشنو توجدي العشاء، واش عندك شي مخمره بحال هكا اولا خبيزه غادي تعمريها، غادي توجدي la sauce غادي دهنيها بها مزيان مزيان، غتوجدي شوية ديال هكا شوية ديال البصله شحره، شوية ديال الزيت وكذلك الفلفله، وعندك الا عندك صدر ديال الدجاج اولا la dinde اولا الكفتة اولا اللي متوفر عندك، شوية ديال الكاشير اختياري وشوية ديال الزيتون. غادي تسديها وغادي ديري الفقرة ديال البانيني، غادي دهنيها بشوية ديال الزبدة وتبريسيها مزيان وتوجديها البنات وتقدميها بالصحة والراحة. كتجي البنات مقرمشه، كتجي زوينة البنات بحال معمرينها من الداخل، بحال شي خبيزه نيت نيت معمرينها من الداخل، كتجي صراحة فنيونه البنات. نتمنى ان شاء الله الفكرة ديالي تنال الاستحسان ديالكم وتكون خفيفة ظريفة على قلوبكم.